طبعا ايضا اخونا نلتقي به، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. قميصك يخبل. الله يحفظك، شكرا. صدق حلو. شكرا حبيبي. والله حلو. ذوقك حلو، عيونك حلوة حبيبي. جاي يوفنتوس؟ لا عمي لا. ايش؟ برشلونة انا. كتالوني ابن عمي حبيبي. ها؟ هذول حيخسرون السبت. لا هم ذولا ما عندهم شيء وداعتي. يخسرون حظ وشعوذه وسحر. ايه عافية، هم الحظ ما مفول. تقول باكر يخسرون؟ والله يا ريت، الله يسمع من حلقك. والله تتوقع؟ والله مش اقول لك، بس هو ترى ريال مدريد عنده حظ. هو المشكلة الحظ. حظ هو ترى يحكم مرات، مو شرط اللعب وداعتك. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. صحح صلاح وماني والجماعة. ان شاء الله، هو احنا امنا بيهم هذول. حبيبي.